السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم متتبعي الاوفياء. اليوم ان شاء الله نقدم لكم هذه الخدمة هذه اللي هي راندا تونسية، كتجي على شكل مكعبات. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لي like الفيديو، مشاركة الى كنتو جداد في القناة. فانا كنقول لكم مرحبا بكم عندي، كنتمنى نكون عند حسن الظن. نبداو على بركة الله. اليوم ان شاء الله نوريكم الطريقة كيفاش بديت. درت هنا بناء الغرز، درت 10 ديال الغريزات هما هنا. كنتمنى يكون الشرح ديالي واضح والصورة حتى هي تكون واضحة ان شاء الله باش تستافدوا. 10 ديال الغريزات كما قلنا، درنا بناء الغرز 10 ديال الغريزات وطلعنا بهذه الطريقة هذه. اعتبروني هنا باديه 10 ديال الغريزات ديالي. راني شديت بالثوب، غنقز هاد الغريزة هذه وناخذ الغريزة الموالية اللي حداها على هكا. تتبعوا معايا ان شاء الله من الاول حتى الاخر وغادي تفهموا. درت غريزة عادية، غنرمي الخيط القدامي ونضرب فيها غريزة بحال هكا في القنت باش كان نكبرها هكا نربحها. هنا نقز هاد الغريزة هادي ونعاود الغريزة الثانية فيها نضرب بحال هكا. شفتوا كيف كيبان لكم الخيط مائل؟ هنا غندير الغريزة باش كيولي مربع. شفتوها؟ عاود نقز الغريزة وناخذ الاخرى، نرد الخيط القدامي هكا دائري وندير غريزة، نرد الخيط اللي عندي ونقز هاد الغريزة ونعاود الاخرى بحال هكا وناخذ غريزة القدام هكذا. عاود نقز غريزة ونمشي للغريزه الاخرى، نرمي الخيط قدامي ونضرب هاد الغرزه. ها هما كيفاش كيجيو هكا مكعبات. ناخذ دابا من الثوب، دابا ملي غنرجع فيهم عادي. هانتوما عندي 5 ديال المكعبات، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5، يعني كل واحد نقصت فيه 2. هنا دابا نقصت وحده، يعني هنا غنخدم 2، كل واحد نخدم فيه 2 باش كنكمل 10 د الغريزات ديالي بحال هكا. كنرمي الخيط هكذا دائري باش نخشي ديما الابره كتكون في الوسط ديال الغرزه بحال هكا، كنخشي هكا وهي كتكون هكذا في الوسط. شفتوا جوج غرزات في كل مربع. صافي ها هو خرج عندي مربع. شفتوا؟ دابا عاود ناخذ من الثوب بحال هكا ونرجع نعمل نفس العملية، نقز غريزة ونمشي للغريزه الموالية بحال هكا. ضروري هاد الضريبة هادي، هاد الغريزة هادي اللي كنديرو هي اللي كتربحها بحال هكا. كنقز صافي، غير كتبداي تخدمي كيبدا يبان لك الغرز اللي غتنقزي واللي غتخدمي. شفتوا كل وحده كتبان لك فين غتخدمي. حاولوا ما نساوش غير هاد الغريزة اللي كنضربو. نبغيو نضربو غرزه الراندا عندي، ملي نبغيو نحبكوها كنردو الخيط هكذا دائري هكا. انا درت 10، يمكن لك ديري العدد اللي بغيتي، ديري عدد 20 حتى 20 كتجي زوينة، كتجي جلابه بقميصها في جوهره هكذا كتجي غزاله. كنرجع في جوج جوج عادي. هكا كل وحده كندير فيها جوج. بغيتو اي استفسار عفوا، او شي حاجة بغيتو تعرفوا عليها ديروها فيها او لا، قولوها لي في التعاليق، فانا كنتسنى التعاليق ديالكم. بحال هكا ناخذ من الثوب ونرجع نفس العملية، ديما الوحدة ديال الوسط كنقزوها وكناخذوا هذه، هي غتبان لكم هنا بحال السنيسله، هذه هي اللي كناخذوا وكنرجعوا نحبكوا فيها هكذا غريزة. ضروري من هذيك الحبيكه اللي كنحبكوا هاد الغرزه هذه. بحال هكذا شفتوها شحال سهلة، ما فيهاش شي صعوبات، وكتطلع دغيا وكتجي انيقه مختلفة على الرنده ديالنا. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي. نديروا الخيط حيت سالا ليا هاد الخيط ونرجع لكم. ناخذ من البلاصة اللي دفنا فيها الخيط بحال هكذا من التحت، ونرجعوا نديروا في هاد العوينة هادي بحال هكا. صافي، دائما الخيط على شكل دائري هكا في الوسط. ناخذ غريزة واحد، ها جوج، ندور الخيط واحد، ها جوج. واحد هكذا. الخدمة راها باينة ما فيهاش شي صعوبات. ناخذ من الثوب ونفس العملية، ديما الغريزة الوسطانيه كنقزوها ونخدمو. كاينه التقنية في هاد الغريزة هادي، هذه هي اللي كتربعها بحال هكا. هذه باش معروفة الرنده التونسية، ضروري كتحبكي الغريزة بحال هكا باش كتربعيها. الا كنتي باغا ديري مربعات كبار فراه كديري جوج حبكات اولا ثلاثة باش كيجيوك مربعات كبار على هادو. كمل ليا الخيط ودفنته هنا، ها هو. راني رجعت دابا نكمل معاكم بحال هكا. كما قلت لكم خدمة سهلة. ها هما دابا ملي غنبقاو نقزو ها هما كيبانوا لينا. ها هي غريزة كاينه هنا في الوسط، هنا ما نهزهاش، نقزها وناخذ هادي بحال هكا. نرد الخيط القدامي فوق المخدة وندير هكا غريزة، تمام. نعاود نقز هادي، نقرب لكم شوية، نقز هادي ونمشي للغرزه اللي حداها، ناخذ هكا غريزة بحال هكا. هيا ديما كنبقاو غاديين وكنرجعو. نرخف الخيط شوية لانه كيتزير بحال هكا. ناخذ هنا ناخذ من الثوب بحال هكا، ونرجعوا دابا كل مربع فيه جوج غريزات. هاد الخدمة راه ساهله، ما بغيت ندير لكم فيها لا زواق لا حتى شي حاجة هنا، غير باش تفهموا بعدا كيفاش التقنية باش كتخدم. بحال هكا كنا جوج في كل مربع. هكا شفتوا كيفاش كتجي مربعات ساهلين، ما فيهم شي حاجة اللي هي صعيبة، الخدمة ديالها سهلة. يمكن كما قلت لك تطلعيها بها هكذا جلابه بالقميص ديالها كتجي غزاله، وحتى الا بغيتي ديريها غير جلابه هكا بوحدها خفيفة، واخا كيبان لك هكا مربعات فهي ما كتبينش بزاف، كتجي الخدمة ديالها مختلفة وانيقه. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله مع فكرة جديدة. السلام عليكم.